السلام عليكم أبناء التلاميذ السنة السادسة من التعليم الابتدائي. اليوم إن شاء الله غادي نديرو درس صفحة 7 Évaluation diagnostique لا سويت ديال غرامير. عندنا هنايا نيميرو كيستيون نيميرو 6 recopie puis souligne les adjectifs qualificatifs épithètes et entoure ceux qui sont attributs. عندنا هنا باش نقدروا نفرقوا ما بين لي زادجيكتيف ايبيتيت اي لي زادجيكتيف اتريبو. لي زادجيكتيف اللي هما النعت، هانا كتبان لكم هادشي هنا بالعربيه باش واخا تسمعوا الشرح تلقاو الشرح ديال لي زادجيكتيف ايبيتيت و لي زادجيكتيف اتريبو. لي زادجيكتيف ايبيتيت هما اللي تيكونوا مباشره يعني ورا النعت، داك المنعوت ديالهم تيكون مباشره، ولي زادجيكتيف ريبيتيت تيكون تيفصلهم واحد سميتو كيف ما كتشوفوا هنايا لوكسيليير اللي هو تيكون يا اما اتر او افوار. مفهوم؟ غادي يبان لينا هنايا الفرق ما بين لي زادجيكتيف ايبيتيت ولي زادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت ولي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبو. عندنا هنايا لا فراز لا موتو دو بابا اي انسيان، يعني لا موتو دو بابا اي انسيان. هذيك اي راه هي لوكسيليير اتر، يعني هنايا كاين لادجيكتيف كاليفيكاتيف ما جاش مباشره ورا المنعوت، جا كيفصل بيناتهم لادجيكتيف لوكسيليير اتر. اذا دورنا عليه بما انه ماشي ادجيكتيف ايبيتيت، لانه ما قالوا لنا سولي لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت هنا، وندوروا على اتريبو. هنا دورنا عليه لانه ادجيكتيف كاليفيكاتيف اتريبو. لا فراز سي لا بيل فواتور روج اي اسامير. لا بيل فواتور روج اي اسامير كيف ما كتعرفوا لادجيكتيف كاليفيكاتيف سواء اتريبو او ايبيتيت راه ماشي دائما تيكون في اخر جمله، بعض المرات راه تيكون في اول الجمله. لا بيل فواتور سطرنا عليها لانها سي ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت. لا فراز بي، نجيو هنايا نشوفوا لا فراز بي الا جولي موتو. الا ان جولي موتو، طبعا جولي ما جاتش فاصله بيناتهم حتى شي اوكسيليير، سطرنا عليها لان جولي بوكان. جولي بوكان راه هو ادجيكتيف كاليفيكاتيف ايبيتيت. جو سوي هنا كاين لو سوي، سوي سي لو فير سي لوكسيليير اتر première personne du singulier كيف ما كتشوفوا قدامكم. جو سوي فاتيغي اي ديموراليزي، انايا رانايا عيان و ديموراليزي يعني محبط، ما عنديش المورال. المهم دورنا عليهم جوج لانهم سوسون دي زادجيكتيف اتريبو. ندوزو السؤال رقم 7. recopie et complète avec un adjectif possessif. Les adjectifs possessifs هما les adjectifs ديال الملكية: ما ta sa notre votre leur mes tes. Papa a une voiture. Papa a une voiture. Si شنو نقولو؟ si sa voiture ديالو، si sa voiture. J'ai deux frères. Ce sont أنا عندي جوج ديال الأخوان. Ce sont mes frères. Tu as un parasol. Si tu as un temps. Tu as un parasol. عندك واحد الباراسول. C'est un parasol. Nous avons un ballon. عندنا واحد البالون. C'est notre ballon. فهم؟ عندنا هنايا recopie et complète avec un adjectif démonstratif. هنا العكس، غادي نديرو ان adjectif، غادي نتممو نملؤو ديك الفراغات بان adjectif démonstratif. اسم بحال نقولوا الاشاره. Ce stylo appartient à Amine. stylo appartient à Amine. شنو نقولوا؟ Ce stylo appartient à Amine. Cet homme est étranger dans le quartier. Homme et étranger. Cet homme est étranger dans le quartier. هنا علاش ما درناش كون كانت فام غنديرو دو تي، غتكون فيمينين سينغولير، غتكون فيمينين سينغولير، غتكون دو تي. cet homme est étranger dans le quartier. خدمنا لا فراز ا وخدمنا لا فراز سي، وندوزو هنايا لا فراز بي اي دي. اكي
cette bande dessinée. هنا لأن هي راها لا bande dessinée féminin غادي نديرو ليها à qui cette bande dessinée. problème هنا عندنا un problème. هنا راها بلوريال كاين واحد اس بلوريال sont difficiles. سي بروبليم الجمع ما نقولو سو بروبليم غنقولو سي بروبليم وكو كان بروبليم بدون اس غنقولو سو بروبليم. سي بروبليم سون ديفيسيل. مفهوم ابناء التلاميذ؟ نجيو هنايا غادي نديرو لا كيسيون نيميرو 9 recopier et complète avec un pronom possessif. هادشي راه غير مراجعه ديال الدروس كاملين ديال غرامير adjectif qualificatif et PTT attribut, les adjectifs démonstratifs, ou les pronoms possessifs. Si ton livre, dialecte, c'est le tien. Ce sont vos billes, ce sont les vôtres, ce sont vos. هذيك فون هذيك طون هي اللي كتبين لينا شنو غادي نديرو في لو برونون بوسيسيف. ce sont vos billes, ce sont les vôtres. خدمنا ا و سي ندوزو ل بي و دي. si ma valise ma c'est la mienne. ce sont nos maîtres, ce sont nos maîtres. ce sont les vôtres, les nôtres, nos maîtres. ce sont les nôtres avec S. فهم؟ هنايا غادي نخدمو question numéro 10. Recopie et complète avec une conjonction de coordination. أدوات الربط mais ou et ni car. mais oui donc ما كايناش دونك هي كاينه كامله كنقولوا لها مي وي دونك اور ني كار ولكن هنا كاينه غير مي و او و اي و ني و كار. هادو هما عندنا هنا 1 2 3 4 5 وعندنا 5 وعندنا هنايا 5 phrases. La phrase A Salim est absent. Salim est absent كاينه هنا واحد لا ليزون. Salim est absent علاش؟ car il est malade. car غادي نديرو coordination conjonction de coordination car. choisis ce livre cette bande dessinée. يعني شنو غادي نختارو؟ choisis ce livre ou cette bande dessinée. يعني conjonction de coordination اللي جات ملائمة في la phrase B هي ou في la phrase C هي ou. Jamal est petit. Jamal est petit et maigre. صغير وضعيف. أي و صغير وضعيف. يعني conjonction de coordination اللي جات ملائمة في la phrase E هي A. ندوزو la phrase B. La phrase B. Elle voudrait aller au cinéma. Elle n'a pas d'argent. بغا يمشي للسينما ولكن ما عندوش الفلوس. Elle voudrait aller au cinéma mais elle n'a pas d'argent. conjonction de coordination اللي جات ملائمة في la phrase B هي mais. Elle n'a frère sœur. Elle n'a ni frère ni sœur. ما عندها لا خوت ولا خواتات. ni. الكونجونكسيون دو كورديناسيون اللي جات هنا ملائمه في هاد الفراغات ديال لا فراز دي هي ني اني. مفهوم ابناء التلاميذ؟ اذا كنظن ان الدرس راه هو واضح ديال غرامير. مراجعه ديال بعض الدروس اللي شفناهم في الرابع وشفناهم في الخامس اللي هما منهم لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف épithètes et attributs ou les adjectifs possessifs ma, ta, sa, notre, votre, leur, etc. mettez ci ou les adjectifs démonstratifs ce, cette, si, cette et si كيف ما كتعرفوهم les adjectifs démonstratifs. وشفنايا عاوتاني les pronoms possessifs le mien, le tien, le sien, les nôtres, les vôtres, etc. شفنا عاوتاني في la question numéro 10 الدرس ديال les conjonctions de coordination mais أدوات الربط
مي وي دونك اور نيكار. هادو هما لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. وصافي هادشي اللي شفنا هنايا في غرامير في لا سويت ديال غرامير في لا باج 7 كيف ما كتشوفوا قدامكم. ها هي لا باج 7. لا باج 7 ايفالياسيون دياغنوستيك. ايفالياسيون دياغنوستيك التقويم التشخيصي. مفهوم أبناء التلاميذ؟ إذن إلى اللقاء في الدرس المقبل إن شاء الله مع نفس لاباج في مادة الكونجيغيزون. مادة كونجيغيزون عاوساني تقويم تشخيصي في مادة كونجيغيزون.